Hi guys، تعالوا نحضر انا وياكم دردرة مع سلطة. اول شي بدي كباية عدس الحبة الكبيرة، بدي نقيهن وارجع اغسلهم. هون عم بقلي بصلتين، بقليهن كتير منيح ليحمروا. زيد عليهن العدس، بقليهن شوي، برجع بزيد مي. هلا بدي احضر كبستين رز بسمتي، بدي اغسلهم كتير منيح وانقعهم. حضرت بصلة كبيرة قطعتهم بهيدي الطريقة لحطهم على وجه الطبخة. أكيد بدي اقليهم ليعطيني اللون الأحمر، وبس ليصير العدس على وجه المي يعني يفوش العدس، هون صار لازم نزيد الرز البسمتي عليهم. هون زدناهم حركناهم كتير منيح، وزدنا شوية ملح. ننطر الطبخة لتستوي. هلا عم بقلي البصلة اللي بدي احطها على الوجه. بدي احضر السلطة. قطعت بصلة صغيرة، وهون عندي البقدونس بدي اقطعها فرم ناعم، زيدهم فوق البصل. وهلا بدنا نقطع الخس كمان فرم ناعم بهيدي الطريقة، بنحطهم بالجاج. وبقطع البندورة فرم ناعم وبزيدهم فوقهم. بدي ملعقة زيت، شوية ملح، وحامض، حامضة وحدة. وهيك بخلطهم وبتخلص عندي السلطة، ما بحط ثوم للسلطة. وهي قدمت لكم اياهم بالصحن، وان شاء الله ألف صحة.